معاي ابو محمد. حياك الله ابو محمد، تفضل. هلا ابو عبد العزيز، شلونك؟ يا هلا ابو محمد. هاردك وقلت لك حق القادسيه. ايه ما في شك، ونبارك لهم احنا. الله يطول بعمرك وياك ابو محمد صبيه. ونعم فيك، تفضل. هلا اخوي، شلونك؟ طيب. طابلونك، تفضل. اخوي انا بتكلم واضح، وكان زين تعطيني فرصه بس اتكلم لك كل شيء واضح. الكويتيه لا يعجبها العجب ولا صيام رجب. ليش؟ الاجنبي لما تاخذ اجنبي، الاجنبي يسوي لها شركه ويطق عليها اقامات ويبهذلها. هذه ممكن حصلت. لا ويبهذلها. ايه. واخرتها يقطها ويمشي يروح ديرته ويكوم عليها ديون ويتوكل على الله. هذه واحده. اي بس ايش يبني عليها ابو محمد؟ عفوا. ايش يبني عليها؟ اي في البعض، في البعض مبيت النيه، يعني ممكن ياخذها وبالتالي يجنس عياله عن طريق الكويتيه، وبالتالي ممكن يرجع لها. اكيد شوف تحصل ترى الامور هذه. ادري في شغلات سووها غير الكويتيات، حق غير الكويتي سووا طلاق ان انا مطلقته عشان عيالها يحصلون على الجنسيه الكويتيه. طلاق تقصد بايت يعني؟ ها ابوي، طلاق بايت. حصلوا في ناس على الجنسيه من وراها، عرفت؟ بس ما يجوز، حرام يا ابو محمد. اي حرام، احنا ندري انه حرام، بس وينهم اللي يقولون حرام؟ عرفت؟ هذه شغله اقول لك اياها. الشغله الثانيه في الابو، لا انا ما اعطي هذا، انا ما اعطي سني، لا انا ما اعطي فلان، انا ما دمر بنته. البنيه خلاص توهقت، كبرت توهقت، لقت صدر حنون على قولتهم، بيخلص شركاتها، بيخلص شغلها، حبته، تزوجته، هذاك جاي على مصلحه وهي جايه على حب. اوكي، بس ايش ذنب؟ هني النقطه المهمه ابو محمد، ايش ذنب العيال اذا تخرجوا وجابوا شهادات وبالتالي وصلوا لغايه الكليات واللي درس في الجامعه يروحون ديرتهم بعد؟ شنو ما احنا منكلمين. انت ابو محمد تقول النقطه، ممكن انا اختلف معاك. انت تقول يروحون بلدهم، تقصد اذا كان مواطن عربي يروح حق مع ابوه مع والده يعني؟ ايه يروح بلده. ليش يعني بلد اولى فيه؟ ليش؟ امه كويتيه. امه كويتيه، اوكي، العين وراسنا امه. زين انفصلت منه؟ لا حقوق كويتيه. زين انفصلت منه؟ لا انفصلت منه. لما انفصلت منه، هل انفصلت منه انا متكفل فيها جنسه؟ ماني متكفل فيها جنسه. إذا عجبك المحتوى المنشور بهذا الفيديو وتحب تكمل معانا، لا تتردد في الاشتراك في منصة نيكست من الويب سايت، الابل ستور أو جوجل بلاي. حمل التطبيق وشارك معانا واستمتع. نيكست، عالمنا الجديد منكم ولكم.